مرحبا حبايب، شلونكم؟ شخباركم؟ يا رب الكل بخير وصحة وسلامة وعافية يا رب. راح أبدي وياكم فطور اليوم بالتمر. طبعا هاي الطريقة مالت التمر سويتها وحبيت يعني الشكل مالتها، فحبيت أشاركها وياكم. أول شي عندي السمسم راح أسهسها على النار، وأكيد عندي التمر مفلسته ومحضرته. بعد ما سهسه شوية يعني صار أشقر السمسم مو كلش خليته، فراح أضيف عليه الراشي وأضيف عليه التمر المفلس وأعجنه كله مع بعض لحد ما يصير عندي يعني عجينة متماسكة. وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. وهسه بعد ما كملتها وبرد شوي راح أشكلها بقوالب الكليجة، أي قوالب انتم متوفرة عندكم. أنا راح أشكلها بهذا القالب الدائري بأي شكل انتم تحبوه، طويل قليب دوائر بكيفكم. وهذا كان شكلها النهائي، شكلها كلش حلو وطعمها كان كلش طيب. أما الفطور فراح يكون اليوم محشي، بس المحشي ما أسوي أنا كميات هواي، لأن يعني أطفالي مو هالقد ياكلونه، وحتى يعني إحنا مو من النوع اللي ناكل من عنده هواي، بس نحبه بنفس الوقت. شلون ما أدري لا تسألوني. المهم فهنا خليت الحشوة تمن منقعته، وهذا الباذنجان اللي حفرته وطماطة ومعجون وبهارات مشكلة، وخليت همات ثوم أكيد وبصل وملح، وخلطت كل المكونات مع بعض. هنا عندي الخضروات حفرتها، وخليت بصل والعفو خليت جزر ومعجون حمسته شوي ويا الزيت وضفت عليه ماي، والماي هم ضفت عليه من نفس البهارات، وزاد عندي شوي حشوة من التمن خليتها وياه للثخن، وخليت الخضروات وتركته يستوي على راحته. وهذا شكل المحشي بعد ما استوى، سهمكم العافية. أما هسه راح نسوي اللقيمات. أكيد رمضان ما يخلى من اللقيمات، لازم كل بيت عراقي يسويها. فهاي الطريقة أنا مسويتها قبل هالمرة، وراح أسويها هسه همات لأن تطلع مقرمشة وأبد ما يصير ببطنها عجين وطعمها طيب. فعندي كوب بتيتة مسلوقة وكوب زبادي وكوب نشا. راح أخلط البتيتة والزبادي بمحضرة الطعام أو بالخلاط لحد ما يصيرون عجينة واحدة، وأضيف عليها باقي المكونات. وهسه راح أضيف عليها الباقي، راح أضيف الطحين والنشا. طبعا المكونات بالتفصيل راح أكتبهن بصندوق الوصف إذا تحبون تشوفون. وهنا ضفت عليها خاشوقتين شكر، وراح أضيف كوب زيت، وراح أضيف الماي ضيفوه بالتدريج يعني، وعجنوا حتى لا تصير كلش لينة وما تسيطرون عليها بالقلي. هسه راح أعجنها وأغطيها أتركها تختمر نص ساعة. هذا القوام المطلوب حاليا مالتها، حتى تصير داخلها خفيفة وأبد ما يظل بها عجين بالقلي. وهنا شكلها بعد ما اختمرت نص ساعة. طبعا على فكرة أنا ضفت لها خمرة مثل ما قلت لكم، راح أكتب كل المكونات بصندوق الوصف أفضل. وهاي هنا بعد ما قليتها، بصراحة أنا شوي بالقلي اللقيمات تشلع قلبي، لأن أبد ما تطلع دوائر مضبوطة وياي. فالمهم هذا كان شكلها النهائي، وكان الطعم كلش طيب مالتها. جربوها وأبد ما تندمون. إذا تحبون سووها شوي ثخينة حتى تسيطرون عليها بالقلي أكثر مني. وهاي كانت التعتماية مالتنا بعد الفطور، هي اللقيمات. وهاي بقلاوة، وسويت قهوة شكليتية منزلة طريقتها هم بالقناة، وإذا تحبون ما تسويها مرة ثانية. أما هسه وجبة السحور، بصراحة هاي هسه وجبة السحور سويتها أبد ما أبالغ إذا أقولكم الدقايق كملت.
عندي همبرجر طلعتها قبل قليتها، وخبز الصاج قصيته شوية من النص مثل ما شايفين قدامكم بالفيديو، وخليت الهمبرجر وطرشي وطماطة ومايونيز. شنو تحبون نضيفوا نضيفوا خيار، خس، جبن، شنو تحبون ضيفوا بيها، وسووها على شكل مثلث وكبسوها بالكابسة أو حتى بالتاوة عاد تصير إذا تخلوها، ونقلبوها على الجهتين. هالشكلها النهار يعني فعلا كانت كلش سريعة وطيبة. وبس والله حبايب، هذا كان كل شي الفيديو اليوم. لا تنسوني باللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس حتى يوصلكم كل فيديو أنزله. أشوفكم بخير وفيديو جديد. باي باي.